وهم قرروا يبنوا هيدرز مخصوصة تطلع العادم لفوق عشان يركبوا التربوهات فوق الموتور وتبقى ظاهرة من ظهر العربية، وده هيدي شكل أسطوري للسيارة. آخر قطعة كانت من شركة تكساس سبيد، وهو انتيك مانيفولد جديد مصنوع بالكامل من الألمنيوم. شكله كان عبارة عن تحفة فنية وهندسية، وبعد ما كل اللي محتاجين وصل بدأ يوصلوا كل الأسلاك عشان تبقى أول خطوة في إحياء الشبح الإلكتروني. مع خرائط كهرباء بتاعت أودي R8، ودي تعتبر توأم الهوريكان، وكان عندهم عربية هوريكان سليمة جنبهم كمرجع. أول حاجة بدأ بيها كانت توصيل البطارية، وعمل وحدة توزيع كهرباء مؤقتة عشان يوصل موجب البطارية للأجزاء الحيوية زي ترمبة زيت الفرامل والباور ستيرنج الإلكتروني ووحدة ABS في نفس الوقت. وزميله كايل كان جوه العربية بيعزل كل أطراف السلوك المقطوعة، وده عشان يتجنبوا أي قفلة لما الكهرباء تتوصل لأول مرة. ركبوا كذا كمبيوتر أساسي وبدأوا يوصلوا الإكسسوارات زي شاشة العدادات وزرار التشغيل، وبعد ما وصل الكهرباء وداس على زرار التشغيل مفيش أي حاجة اشتغلت، وكل اللي سمعه كان صوت تكات. رجع يراجع على كل حاجة، وبعد كده فك فيشة العدادات وركبها تاني، ومرة واحدة العدادات نورت وظهر عليها تحذير، وده كان بسبب ان في اجزاء مهمة في دايرة الكهرباء الناقصة زي جهاز الاستيريو اللي بيركب ورا واللي بيكون جزء من دايرة الفايبر اوبتكس اللي بتربط كل حاجة ببعض. وهو بيخلص كهرباء العربية، اوسكار صاحبه بدأ يبني الدعامة العرضية واللي بتركب تحت الموتور وبتربط بين الجنبين اليمين والشمال للشاسيه. وهما بيركبوا قابلتهم مشكلة، الدعامة كانت قريبة جدا من كارتيرة الزيت الأصلية، وهنا بقى ظهرت فايدة كارتيرة موروسو الجديدة المسطحة. أوسكار غير الكارتيرة والموتور راكب في مكانه، وبكده وفروا المساحة الكافية اللي محتاجينها. بعدها أوسكار كمل بناء الدعامة ولحمها في مكانها، وبعد كده بدأوا في بناء النص التاني من قاعدة الموتور ورفعوا الموتور بالرفعة عشان ياخدوا الحمل من عليه. وبعد ما أوسكار ثبت القاعدة الجديدة ببنط لحام فكها عشان يلحمها لحام كامل بره العربية، وفي الاخر ربطوا القاعدتين ببعض بشرايح حديد عشان يبقوا قطعه واحده ومتينه جدا. وفي الاخر القواعد ركبت تمام والدعامه العرضيه راكبه في مكانها مظبوط، وفي مسافه كافيه بينها وبين كارتيره الزيت.